البلد يطالب بحقوق العالم، هذا البلد يطالب بحقوق العالم، هذا هو البطل، هذا بطل. إذا كان القضاء ما بده أنه الناس تبلش تستوفي حقها بالذات، بده القضاء يستوفي لهم حقوقهم، مش يكون في معايير مزدوجة باسترجاع حقوق الناس بحيث تحمى حقوق المصارف. نحن ما حنترك المخفر هون، نحن باقيين على الباب لحتى ناخذ معنا عبد الله الساعي، لأنه عبد الله الساعي هو مثال لكل لبناني. هو صاحب حق، هو فات على البنك صاحب حق. هيدا الزلمة برأيك أنت مش محبوس ظلم؟